Sciences pour 4e primaire. Unité 1, leçon 4, l'importance de la lumière du soleil pour les êtres vivants. علوم للصف الرابع الابتدائي. الوحدة الأولى، الدرس الرابع، أهمية ضوء الشمس للكائنات الحية. Premièrement, on doit apprendre que beaucoup d'animaux dépendent des plantes pour obtenir la nourriture qui leur fournit l'énergie nécessaire pour continuer leur vie. يعني ايه؟ يعني العديد من الحيوانات بتعتمد على البلانت، على النبات، عشان يحصلوا على الايه الغذاء بتاعهم، اللي بالتالي يقدروا يعملوا الطاقة اللي لازمها لهم لحياتهم. زي ما احنا شايفين كده الموتون مانج لي بلانت، زي ما شايفين لزوازو هنا مانج دي فلار. يبقى كل عندنا لي زانيمو، طبعا احنا اخدنا قبل كده ان او احنا عارفين ان لي زانيمو في انيمو كي مانج دي بلانت comme les moutons مثلا les vaches les chèvres. وعندنا d'autres animaux qui مثلا mangent de la viande comme comme le lion par exemple يعني les tigres. كل les animaux sauvages mangent de la viande, mangent d'autres animaux. لكن طبعا واخدين هنا او بناخد النوت ان il y a beaucoup d'animaux qui dépendent sur les plantes. طب احنا ليه بقى احنا بنقول كده؟ عشان الاساسي بتاعنا ان احنا هناخد بقى البلانت ايه النوريتور بتاعت البلانت. Comment donc la plante prépare-t-elle sa nourriture؟ لو هي البلانت هي اصلا النوريتور pour d'autres animaux، لو هي représente la nourriture pour d'autres animaux. طيب البلانت بقى ايه هو النوريتور بتاعتها؟ تعالوا نتعرف مع بعض. La lumière du soleil. La lumière du soleil est très importante pour la nourriture, la formation de la nourriture des plantes. يعني ضوء الشمس من الحاجات المهمة جدا عشان اللي بتستفيد بيها البلانت أو النباتات في غذائها. Les cellules végétales renferment des plastes vertes qui donnent à la plante la couleur verte. زي ما درسنا في اللسون بتاع السيلول ان السيلول فيجيتال بتتميز عن السيلول انيمال par la présence des plastes vertes. والبلاست verte هي responsable à la nourriture de la nourriture des plantes وكمان donne à la plante la couleur verte. هي اللي بتدي اللون الاخضر للبلانت. طب la plante absorbe l'énergie lumineuse du soleil. زي ما قلت ان السوليل très important dans la formation de la nourriture de la plante. Donc la plante absorbe fait quoi? Absorbe l'énergie lumineuse du soleil. بتمتص الطاقة الضوئية من الشمس. وكمان ولو غاز ديوكسيد دو كربون de l'air atmosphérique. وبتمتص كمان ايه؟ بتمتص الديوكسيد دو كربون de l'air atmosphérique. هنا فهمنا ايه؟ فهمنا ان السوليل joue un rôle très important dans la formation de la nourriture de la plante et aussi ايه le dioxyde de carbone. يبقى البلانت بتعمل ايه؟ البلانت بتعمل حاجتين او بتاخد حاجتين من الايه من l'air. بتاخد premièrement l'énergie du soleil من السوليل l'énergie lumineuse، وبتاخد ديوكسيد دو كربون من ايه l'air atmosphérique. والاتنين دول facteurs dans la formation de la nourriture de la plante. زي ما احنا خدنا برضو ان دلوقتي البلانت absorbe l'énergie lumineuse du soleil pour faire sa propre nourriture et par conséquent aide à la croissance de la plante. يعني طبعا كل ما هتاكل كل ما ده هيخليها تنمو، يبقى فيه croissance، يبقى فيه نمو للبلانت. البلانت صغيره وبعد كده بتكبر، بعد كده بتبقى ايه بتطلع بقى فروي وفلور وكده. وفي برانش وفي فاي بتكون البلانت. يبقى السوليل جو ان رول
vital ou un rôle très nécessaire ou très important dans la formation, dans la croissance de la plante. طب هل يا ترى هو الصلاي والديوكسيد دو كربون بس هما النوريتور دو لا بلانت؟ لا، كمان عندنا لو et les sels minéraux. طيب la plante absorbe l'eau et les sels minéraux de quoi؟ du sol. يبقى كده احنا نوصل ان عندنا 3 فاكتور لغايه دلوقتي خدناهم. خدنا l'énergie lumineuse du soleil, dioxyde de carbone de l'air et l'eau, les sels du sol. La lumière du soleil est indispensable pour que la plante fabrique sa nourriture. كده طبعا نوصل تاني نعيدها تاني ان lumière du soleil joue un rôle très important dans la fabrication de la nourriture de la plante. ان ضوء الشمس بيلعب دور مهم جدا، له دور مهم جدا، مهم جدا في تكوين الغذاء للنبات. L'opération à travers laquelle la plante fait sa nourriture est nommée la photosynthèse. يبقى cette opération est nommée la photosynthèse. يبقى العملية اللي من خلالها تقدر البلانت تعمل النوريتور بتاعتها اسمها photosynthèse. يبقى وبتعمل خلالها ايه؟ absorbe l'énergie lumineuse du soleil, absorbe le dioxyde de carbone de l'air et l'eau et les sels minéraux du sol. وهنفهم اكتر وهنعيد على كده اكتر، بس اهم حاجة في اللوسون ده نعرف ان اسمها la photosynthèse. C'est l'opération à travers laquelle la plante fait sa propre nourriture. ونفهم من كده ايه؟ نفهم من كده ان la lumière du soleil est considérée comme la source de l'énergie de la plante. هنا اللوميير هي source de l'énergie، source مصدر طاقة للبلانت pour faire sa propre nourriture. هي مش nourriture بالنسبة لها، هي اللوميير du soleil هي source d'énergie. يعني ايه؟ يعني مصدر طاقة مهم جدا زي ما اتفقنا في ال préparation de la nourriture de la plante. On va parler à propos les produits de la photosynthèse. هنتكلم هنا عن النواتج بقى اللي بتطلع من الفوتوسينثيز. زي ما قلنا ان الفوتوسينثيز عشان تعمل الفوتوسينثيز لازم في سولي ولازم في ديوكسيد دو كربون ولازم في لو ولسال مينيرو. طيب اللي بيطلع لنا النتيجه بتاعتها ايه؟ لاميز اللي هيطلع منها النوريتور بتاع الايه؟ بتاع البلانت. طب هنا هناخد اكسبيرينس pour prouver la mise en évidence de l'amidon dans les feuilles vertes. وجود نشا جوه الايه؟ ماده النشا جوه الورق بتاع الشجر او ورق الاخضر عامه بتاع اي نبات. étape enlever une feuille d'une plante verte. هناخد اول حاجه هناخد ورقه شجر او من اي بلانت، ورقه يعني الخضره بتاعتها. deuxièmement placer la feuille de la plante dans un bécher contenant de l'eau bouillie pour 30 secondes. هنحطها في وعاء، الوعاء ده مليان ميه مغليه لمده 30 ثانيه. هنحط الورقه في الميه المغليه لمده 30 ثانيه. troisièmement placez-la dans de l'alcool éthylique pour 1 minute. هنحط الورقه بعد ما تعرضت للميه المغليه هنحطها في كحول ايثيليك، هي ماده كيميائيه لمده دقيقه. الالكول ايثيليك ده هيحصل له ايه؟ lavez-la avec de l'eau et mettez-la dans une solution d'iode. بعد ما عرضناها للو بويي وبعد ما عرضناها للالكول ايثيليك هنيجي بقى ان احنا نغسلها من الميه من الالكول ايثيليك خلاص، ونحطها في محلول من اليود. محلول من اليود. كل دول الالكول ايثيليك او السوليسيون ديود كل دول ايه؟ كل دول ماتير شيميك. طيب انا المهم عندي حاجه تانية، ان المهم عندي ان البلانت هنا بعد ما تعرضت لللوبي والالكول ايثيليك واليود انا بعمل بيها ايه؟ انا بعمل هنا بمسح اللون الاخضر للايه؟ للورقه. la plante verte perd sa couleur verte. ان هنا الورقه اللي لونها اخضر ما بقاش لونها اخضر، اتحولت لونها بقى غامق كده.
ليه بقى؟ conclusion l'amidon est la forme emmagasinée du sucre dans la plante. هنا وصلنا ان الاميدون النشا دي هي الشكل اللي بتخزنه او شكل السكر، السكر المخزون جوه البلانت اسمه اميدون. يبقى هو السكر اللي بيخرج من الورقه اسمه اميدون. والاميدون ده ايه؟ الاميدون ده ريزولتا دو لا فوتوسينثيز. وهنعرف دلوقتي ايه الحاجات، العوامل الفاكتور بتاعه الفوتوسينثيز اللي بتخلي البلانت تعمل فوتوسينثيز، وايه البرودوي دو لا فوتوسينثيز. اول حاجه الاميدون. يبقى اول حاجه من البرودوي دو لا فوتوسينثيز الاميدون. الاميدون ده ايه؟ il est mis en évidence en utilisant de l'iode. بنعرف وجوده ازاي؟ وجوده اما بيتغير، اما البلانت بتفقد لونها وتحولت من لون الاخضر ده للون غامق، فهنا بوجود ايه؟ بوجود اليود. هي تعرضت لكذا ماتير شيميك ولوبويي وبعد كده الالكول ايتيليك، لكن اللي شال اللون خالص هو السوليسيون ديود. يبقى l'amidon ده، l'amidon c'est le sucre emmagasiné dans la plante، هو السكر اللي موجود في البلانت. وهو كمان بنجيبه ازاي، او زي ما خدنا البروف في الار اكسبيري في الديوكسيد دو كربون والفابور دو. احنا هنا الاكسبيرينس دي، السوليوشن ديود دي بيدينا ايه؟ بيدينا ايفيدنس او بيدينا بروف de la présence de l'amidon dans la feuille verte. يبقى elle est mise en évidence par en utilisant de l'iode. يبقى ما استخدمنا السوليسيون ديود ده ادانا ايه؟ ادانا دليل على وجود الاميدون dans la feuille verte. والفeuille verte ده هو ايه؟ هو الفورم emmagasinée du sucre dans la plante. Donc la plante fabrique sa nourriture، النوريتور اللي هو بتاعه الاميدون او السكر. الاميدون هو السكر. À travers quoi? À travers la photosynthèse en présence de CO2, soleil et eau. يبقى التروا فاكتور بتوعنا دول الاو والاو بلس سيل مينيرو كمان هناخد بعد كده، والسوليل والسي او 2. التروا فاكتور دول بيدينا بيدينا برودوي للفوتو، بيعمل اصلا بتخلي البلانت تعمل فوتوسينثيز. طب البرودوي دو لا فوتوسينثيز ايه النتيجه بتاعه الفوتوسينثيز؟ هي الاميدون او السكر. Nous sommes avec les produits de la photosynthèse واتكلمنا عن أول برودوي أو de la photosynthèse الأميدون. طب deuxième produit هو الأكسجين. La mise en évidence de la sortie de l'oxygène. من البرودكسيون أو النواتج بتاعة الفوتوسينثيز قلنا قبل كده الأميدون، دلوقتي هنتكلم عن الأكسجين. طب الإكسبيرينس دي هنعمل فيها إيه؟ faire dissoudre une quantité de bicarbonate de sodium. هندوب يعني كمية من بيكربونات الصوديوم placer une في مية placer une plante aquatique comme l'élodée sous un entonnoir. وهنجيب بعد كده في المية دي هنجيب بلانت اكواتيك، يعني ايه؟ يعني نبات بحري. والنبات البحري ده هنحط فوقيه انطونوار او قمع كده ونغطيه بيه. اوكي. وبعدين اكسبوزي لاباري على لوميير دو سوليل، وهنعرض الاباري ده اللي هو الميه اللي جواها بلانت اكواتيك اللي اسمه ليلودي. ليلودي ده نبات بحري، والنبات البحري ده فوقيه انطونوار، وهنعرض كل ده للايه؟ للشمس. ايه اللي هيحصل؟ observation. on va observer que il y a des bulles d'oxygène se sont formées. حصل ايه؟ حصل ان في اتكونت فقاقيع من الاكسجين. كده معناه ايه؟ ان الاكسجين se dégage durant la photosynthèse. هنا البلانت هنا اتعرضت للشمس، فما تعرضت لللوميير دي سوليل elle a fait quoi? elle a fait la photosynthèse. وكم برودكسيون دو لا photosynthèse قلنا الاكسجين. والاكسجين شفناه ازاي؟ من البول اللي اتكونت في الانطونوار اليا دي بول. طب ناخد بالنا من الاكسبيرينس دي، اهم حاجه بالنسبه لي ان الاكسجين ديجاج دورون لا فوتوسينثيز. هي برودكسيون دو لا فوتوسينثيز هو ايه؟ هو الاكسجين. طب qu'est-ce que ça veut dire la photosynthèse؟ من خلال بقى اللي احنا قلناه ده كله، ايه هو الفوتوسينثيز؟
La photosynthèse est une opération vitale accomplie par les parties vertes de la plante pour former la nourriture. هي العملية الحيوية اللي من خلالها بتقدر الأجزاء الخضراء اللي زي ما قلنا في قبل كده في السيلول فيجيتال، الأجزاء الخضراء اللي هي الكلوروبلاست أو البلاست فيرت للبلانت، بتقدر ان هي تعمل الايه، تعمل الغذاء بتاع البلانت. يبقى سيتون نحفظها دي بقى الحفظ الصم، دي définition de la photosynthèse est une opération vitale accomplie par les parties vertes de la plante pour former la nourriture. Donc on doit savoir les facteurs de la photosynthèse زي ما قلنا قبل كده. الفاكتور بقى اللي بعد ما اللسون كده فهمناه، ايه الفاكتور de la photosynthèse، الحاجات اللي بتحتاجها البلانت pour former la photo pour faire la photosynthèse pour former sa propre nourriture. عندنا premièrement la lumière du soleil، ديوكسيد دو كربون، الأو. لازم التلاتة يبقوا موجودين. أي عنصر من التلاتة دول مش موجود مش هتقدر تعمل الفوتوسينثèse. البلانت ne va pas faire la photosynthèse. Donc ne va pas former sa propre nourriture. طيب اللوميير اجتمع مع ديوكسيد دو كربون مع الأو، هيدينا ايه؟ هيدينا ريزولتا ايه؟ هيدينا البرودوي ايه؟ هيدينا النوريتور دو لا بلانت. ايه هي؟ او عن طريق الفوتوسينثيز طبعا. كون الثلاثه دول عملت الفوتوسينثيز، عملت برودكسيون لحاجتين، السكر او الاميدون. السكر هو الاميدون، السكر بلس الاكسجين، يبقى كوم برودكسيون دو لا فوتوسينثيز ايه؟ السكر والاكسجين. السكر هو الامينو. لو احنا جالنا زي كده، زي لو عملناه كانه مات، عملنا سولي بلس ديوكسيد دو كربون بلس او، هتدينا ايجال سكر بلس اكسجين. يبقى البرودكسيون دو لا فوتوسينثيز سي لو سكر اي لوكسجين. طب الفاكتور دو لا فوتوسينثيز هما اللوميير، ديوكسيد دو كربون اي لو. متهيألي الشيما دي بتوضح اكتر لا فوتوسينثيز. لا فوتوسينثيز هنا يا دي فاكتور زي ما اتفقنا ان ايه، ان البلانت ابسورب لينرجي سولير او لينرجي لومينوز دو سوليل، وابسورب كمان ايه لو ديوكسيد دو كربون دو لير، وي بلس ايه بلس لو لي سيل مينيرو دو سول. يبقى عندنا 3 فاكتور، بس ناخد بالنا كده من كل حاجه مكانها فين. الانرجي سولار دو سوليل، ديوكسيد دو كربون دو لير، لو اي لي سيل مينيرو دو سول. يبقى كده 3 فاكتور من 3 سورس مختلفين، لير والسوليل والسول. بناخد من الانرجي من اللير ديوكسيد دو كربون، بناخد من السوليل الانرجي سولار، بتاخد من السول بتاخد لو اي لي سيل مينيرو. طيب pour faire quoi? Pour faire la photosynthèse. طب comme production de la photosynthèse عندنا الايه اللي طالع منها بقى ايه؟ طالع منها الاكسجين بلس الاميدون زي ما قلنا او السكر. On va parler en ce moment à propos les genres des êtres vivants selon leur nourriture. Les scientifiques ont divisé les êtres vivants en 3 groupes selon leur nourriture. جم العلماء قسموا الكائنات الحية ل 3 جروب على حسب ايه النوريتور، على حسب الغذاء بتاعهم. لي برودكتور وكونسوماتور وديكومبوزور. والبرودكتور عندنا زي ما احنا شايفين كده اكزامبل البلانت فيرت، والكونسوماتور هما لي زانيمو اي لام، والديكومبوزور عندنا اكزامبل هنا الشامبينيون. وان فا étudier chaque genre à part. Premièrement, on va parler à propos les producteurs. هنتكلم عن البرودكتور او المنتجين، الكائنات الحية المنتجة. Ce sont les êtres vivants qui peuvent quoi? Qui peuvent fabriquer leur nourriture eux-mêmes au moyen de la photosynthèse. Exemple, les plantes vertes, les algues, des genres de bactéries. يعني ايه؟ يعني هنا هم الكائنات الحية اللي بتقدر تعمل الغذاء بتاعها بنفسها. هم كائنات اوتوتروف بتعتمد على نفسها علشان تعمل الغذاء بتاعها عن طريق الفوتوسينثيز او التمثيل الغذائي. وعندنا الاكزامبل كل البلانت فيرت، كل النباتات الخضراء
والزلج ده نبات بحري، وانواع من البكتيريا بتعتمد على نفسها عشان تقدر ان هي تعمل النوريتور بتاعتها. ده بالنسبه للبرودكتور. طب الكونسوماتور او المستهلكين ce sont les êtres vivants qui dépendent sur des êtres producteurs pour leur nourriture, exemple les animaux et l'homme. هنا هنتكلم عن الكونسوماتور. الكونسوماتور هم كائنات حية بتعتمد على كائنات أخرى، سواء الكائنات دول برودكتور زي البلانت أو حتى أنيمو زيها، يعني لأن في حيوانات بتاكل حيوانات تانية، صح؟ pour faire quoi pour leur nourriture، عشان تعمل الأكل بتاعها أو عشان تاكل. يبقى عندنا هنا الإكزامبل للكونسوماتور، عندنا les animaux et l'homme. طب troisièmement الديكومبوزور. ديكومبوزور او الحاجه اللي هم اللي بتحلل، او الكائنات، كائنات دقيقه بتحلل، المحلله. ils obtiennent leur nourriture en décomposant les restes organiques comme les cadavres des êtres morts. هي بتاخد غذائها ازاي؟ بتاخد غذائها من خلال ان هي بتحلل البقايا العضويه للجثث الميته. اكزامبل عندنا certains genres de bactéries، بعض الانواع البكتيريا، و certains champignons comme la moisissure du pain. وعندنا بعض الشامبينيون او بعض الفطريات زي المواسيسور دو بان او عفن الخبز. فده الايه، ده اكزامبل للديكومبوزور. يبقى كده البرودكتور عرفناهم ايه هما، والاكزامبل عليهم البلانت. الكونسوماتور qui dépend sur des autres êtres vivants زي les animaux et l'homme. يبقى والديكومبوزور هما qui dépend sur la décomposition des restes organiques des cadavres et des êtres morts. وخدنا اكزامبل عليها genre de bactéries و certains champignons. l'importance des êtres décomposeurs. ايه اهمية بقى، احنا بعد ما خدنا البرودكتور والكونسوماتور، ايه اهمية الديكومبوزور؟ il y a trois importances pour les êtres décomposeurs. Premièrement, nous débarrasse des cadavres des êtres morts et des débris végétaux. لو تخيلنا كده، يعني هنا معناها ان هي بتخلصنا من جثث الموتى او الكائنات الميتة والبقايا العضوية بتاعتهم. يعني احنا لو تخيلنا كده ان الناس من اول سيدنا ادم لغاية دلوقتي الناس بتموت والجثث بتاعتهم هتفضل كده، يعني الارض هتتملي جدا، اوكي. لكن هنا ربنا خلق الاتر ديكومبوزور دي عشان تخلصنا من بقايا الجثث الايه والبقايا العضوية بتاعة الاجسام الميتة. deuxièmement augmente la fertilité du sol. يعني ايه؟ يعني بتزود خصوبة الارض. هنا دلوقتي اما الاتر ديكومبوزور دول بياكلوا الكادافر، طبعا بيبقوا كده فيهم فيتامينات وفيهم حاجات عضوية. فالصل اصلا السيل مينيرو دي بتتكون منين؟ السيل مينيرو اللي زي ما اتفقنا اللي بتاخدها البلانت عشان تعمل الفوتوسينثيز، بتاخدها منين؟ من الصل. طب الصل دي بتجيب السيل مينيرو منين؟ السيل مينيرو هم من الاتر ديكومبوزور دول. بعد ما بياكلوا الدبري فيجيتو، وبعد ما بيحللوا الجثث بتاعه الاجسام الميته، بيخلوا الصل بيزودوا الفيرتيليتي دو سول، بيزودوا خصوبة التربة فتقدر ان احنا نقدر نزرع فيها. troisièmement entre dans l'industrie des engrais organiques et du tannage des pots et d'autres. بيدخلوا الاتر ديكومبوزور دول بيدخلوا في صناعات تانية زي صناعة الاسمدة العضوية. زي ما قلت لك السماد ده اللي هو الحاجات الفلاح بيستخدمها عشان يزود خصوبة التربة ويزود انتاج الزرع بتاعه وانتاج المحصول بتاعه. وكمان بيدخلوا في بعض العمليات المتقدمة زي عمليات التجميلية بتاعة الجلد. العلماء استفادوا من الاتر ديكومبوزور دول في العمليات التجميلية للبو. وده كده دي نهاية اللسون بتاعنا. اللسون سهل جدا، هو كله بيتكلم عن الفوتوسينثيز وعن les êtres vivants والجانر des êtres vivants selon leur nourriture.
Merci pour votre attention et à la prochaine avec la deuxième unité.